السلام عليكم، يلا حيهم يا اللعيبة. معاكم عبد الكريم. في حلقة اليوم نشوف قائمة جديدة لأفضل ألعاب مغامرات سردية على PS4 و PS5. يسموها محاكيات أو روايات مرئية سردية وبرضو سينمائية. نشوف الألعاب الأكثر متعة من ناحية القصص على بلاي ستيشن. خلونا نبدأ بالإثارة والثريلرز، من قصص الرعب اللي تتضمن مراهقين إلى الخيال العلمي الذكي. نشوف مجموعة مختارة من القصص المثيرة. ديترويت بيكم هيومن هي أول لعبة على القائمة معانا. توجه ماركوس وكارا وكونر في رحلاتهم المنفصلة وتقودهم من خلال مواقف متعددة لاختيار القرار الصحيح. توجههم من قصص متفرعة ممكن يتمردوا فيها الأندرويدز على البشريين أو إنهم يحاولوا ينقذوهم. في المستقبل اللي تعيش فيه الأندرويدز لخدمة الناس، تتعرف على معنى كونك إنسان. اللعبة الثانية معنا في القائمة هي The Walking Dead Saints and Sinners. تجربة واقع افتراضي تدور أحداثها في عالم The Walking Dead، جيوش من الزومبيز وأنقاض نيو أورلينز قصص لحالهم، غير الناجين اللي يعيشون دراما محزنة. ولكن الحذر مطلوب، ممكن يكونوا حلفاء أو أعداء، إذا اخترت تساعدهم أو إنك تاخذ كل شيء منهم بالقوة. ثالث لعبة معنا في القائمة هي Observer System Redux، رؤية مظلمة لمستقبل البشر. لما تفشل الحكومة التقليدية والشركات الطماعة تكون ماسكة زمام الأمور، تلعب دور Observer أو المراقب، تغوص في الأعماق المظلمة لأدمغة الآخرين لتأخذ كل المعلومات اللي تحتاجها. يمديك حتى تتسلل إلى أحلامهم وتعرف من إيش يخافون، وغير كذا كثير. اللعبة اللي بعدها هي Until Dawn. لما يرجع 8 أصحاب للمنزل الجبلي المعزول تماماً، يرجعون للمكان اللي اختفى فيه 2 من أصحابهم من قبل، لكنهم يندمون على قرارهم بسرعة. في ظل الخوف والتوتر اللي بتعيشه، لازم تاخذ القرارات صعبة جداً، بمعنى الحياة أو الموت لكل عضو في المجموعة. خلونا الحين ننتقل إلى عوالم غنية بالتفاصيل ونكشف الماضي المخفي عنا. هذه بعض الألعاب اللي تهيئك لقصص سلو بيرن أو السرد البطيء. نشوف اللعبة هذه اللي اسمها What Remains of Edith Finch، قصص مختلفة قابلة للعب. نشوف إيديث فينش اللي عمرها 17 سنة تحقق في بيت عائلتها الغامض، وتتعرف على التفاصيل المخيفة لاختفاء كل جيل من عائلتها. تتعرف على قصة فريدة من خلال عيون إيديث، تتفاعل مع بيئتها عبر الأجيال، وتفهم سبب كونها آخر عضو حي من عائلة فينش. اللعبة اللي بعدها هي Gone Home Console Edition. في Gone Home تلعب بدور كيتي اللي رجعت من سفرة لمدة سنة كاملة، وفجأة ترجع وتشوف بيت عائلتها فاضي. أختها الصغيرة سام حطت لها دليل واحد فقط، رسالة تترجاك فيها أنك ما تبحث عنها. لازم تجمع كل الأدلة وتحاول تفهم إيش صار لعائلتها خلال هذه السنة اللي كانت كيتي مسافرة فيها. اللعبة اللي بعدها هي Everybody's Gone to the Rapture. بعد 5 أيام من وقوع كارثة مروعة قضت على البشرية بأكملها، تكتشف قرية جميلة في Everybody's Gone to the Rapture، الجنة الريفية الهادئة بشكل غريب، تجمع فيها اللحظات الأخيرة للبشرية، كله عن طريق شظايا الذاكرة اللي تطفو في المنازل المهجورة والمتاجر والملاعب. وبالنسبة للي يحبون استكشاف الأشياء الغريبة، عندنا لكم ألعاب قصص غريبة جدا وفريدة من نوعها اللي ممكن تلخمك شوي. أول شيء نشوف لعبة جريم فاندانجو ريماسترد. تسافر إلى عالم سفلي وتشارك في محاكاة لمدة 4 سنوات لموت واحد اسمه ماني كالافيرا. هو وكيل سفريات تابع لإدارة الموت، يبيع باكجات فاخرة لأرواح في طريقهم إلى ما بعد الحياة. هذه هي الأساطير المكسيكية الممتعة، جمع فيها قطع أثرية ومعلومات جديدة، وبرضه تدافع عن ماني من المؤامرة اللي تهدد خلاصه. اللعبة اللي بعدها هي بيرلي مان أت سي. 3 صيادين ملتحيين ينطلقوا بحثاً عن مغامرة من خلال طريقة اللعب اللي تدمج بين الرواية المرئية وطريقة التحكم اللي فيها التأشير والنقر. الحبكة المتفرعة ترسل أبطالها إلى البحار، حيث تكمن فيها حيوانات من الأسطورة الإسكندنافية، غير المصايب الثانية اللي تنتظرهم.
وأخيرا عندنا قائمة الألعاب الصعبة وأنماط فن مثيرة للاهتمام مع بعض من أفضل الألعاب على قائمة القصص من مطوري إندي. Last Day of June تنضم إلى كارل وجون اللي في البداية شكلهم رايحين كذا في رحلة جميلة إلى مكانهم المفضل يعني. من هنا تتصاعد الأحداث توصل لدرجة أنك لازم تنقذ حياة جون في هذه التجربة السينمائية المؤثرة. تخليك تفكر إيش لازم أسوي عشان أحمي اللي أحبهم. Last Day of June هي قصة تفاعلية عن الحب والحزن. اللعبة اللي بعدها هي فيرجينيا، من منظور عميل مكتب تحقيقات فيدرالي متخرج حديثاً تختبر تحقيق في شخص مفقود في لعبة فيرجينيا. مع شريكك المحققة المخضرمة ماريا بتسافر إلى مقاطعة بورغس الجميلة وبلدة كينغدوم فيرجينيا الثانية، حيث اختفى طفل صغير ويبدو أنه ما حد عارف إيش هو السبب. اللعبة الأخيرة في القائمة هي نايت إن ذا وودز، تلعب بشخصية بروفسكي في لعبة مغامرات تركز على سرد القصص والاكتشاف، وعندها مجموعة كبيرة من الشخصيات المتفاعلة ومناظر طبيعية رائعة ومشرقة، بينما تستمر في حياتك السابقة وتعيد الاتصال بالأصدقاء اللي تركتهم ورائك. في أشياء كثير غير عادية ومدهشة ومروعة لازم تكتشفها. وهذه كانت أفضل ألعاب مغامرات سردية اللي تقدر تجربها على بلاي ستيشن. أتمنى تكونوا استمتعتوا بهذه القائمة يا شباب. لا تنسون تعطونا لايك، تشتركوا بالقناة، تفعلوا جرس التنبيه ليوصلكم كل جديد من بلاي ستيشن باللغة العربية. سلام. بلاي ستيشن.